السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو لو ديماراج باغ إليميناسيون دو ريزيستانس. غنشوفو الانواع ديالو بجوج، باغ إليميناسيون دو ريزيستانس ستاتوريك وغنشوفو باغ إليميناسيون دو ريزيستانس روتوريك. اذا كيف ما كنا قلنا في الحصه الاولى ديال الديماراج، لي موتور اسينكرون عندهم واحد المشكل في الديماراج. شنو هو هذا المشكل؟ هو انه كيوليو ياخدو واحد التيار كبير بزاف خلال ديك المرحله ديال الديماراج. يعني لو كورون ابسوربي دورون لو ديماراج تيكون اضعاف ديال لو كورون، يعني التيار العادي اللي كيكون، يعني اللي كنحسبو نورمالمون. داك الكورون ابسوربي في لو ريجيم بيرمانون، الكورون في الديماراج تيطلع بزاف، يكون واحد لو بيك دو كورون. وهذا الشيء هذا كما قلنا كيقدر يسبب مشاكل. دونك هادشي كما قلت تيتعلق بلو ديماراج ديريكت. الا دمرنا واحد الموتور يعني اسينكرون، ديماريناه ديماراج ديريكت اون شارج، تيدير لنا هاد المشاكل هادي. وكيف ما كنا شفنا، الى التيار طلع، بما ان لا بويسونس اللي كيعطي الريزو يعني ميمكنش تكون إليميتي، وصل للحد ديالها، غادي تولي عندي اون شوت دو طونسيون. ولا شوت دو طونسيون عندها كتسبب مشاكل اخرى، تقدر تسبب مشاكل يعني لي ريسيبتور الاخرين اللي كاينين في الريزو، كما كتسبب مشاكل الموتور، لان كما شفنا لو كوبل اوتيل عنده علاقه بلا طونسيون. يعني كوبل اوتيل كيساوي واحد العدد مضروب في لا طونسيون اس اثنان، يعني بروبورسيونيل او كاري د لا طونسيون. يعني طاحت لا طونسيون حتى لو كوبل تيضعف، الموتور تيضعف، ميقدرش يدور لا شارج. يعني بزاف المشاكل. الحل اللي لقينا هو قلنا انه كاع دوك الانواع ديال الديماراج الاخرين من غير ديماراج ديريكت كيبغيو يحلوا المشكل بانهم ما تعطيوش لا بويسونس كامله للموتور في الديبار، تعطيوها ليه مقسمه. تعطيه في الاول واحد الجزء ديال لا طونسيون، تيكمل ليه الكماله من تتفوت ديك لا فاز دو ديماراج اللي فيها المشكل. كنا شفنا ديك المره الديماراج ايطوال تريونغل، كيفاش الديماراج ايطوال تريونغل كيدير هاد العمليه. الموتور بدل ما نديرو ليه الكوبلاج تريونغل اللي غيعطيه لا طونسيون كامله ديال الريزو، كنديماريو في الاول ايطوال. يعني ايطوال تيقسم لا طونسيون على جذر مربع 3، تعطيه واحد لا طونسيون اللي هي ضعيفه، وبالتالي حتى لا بويسونس كتوصلو غير واحد شويه د لا بويسونس. وبالتالي حتى الا كان واحد لو بيك دو كورون تيكون في واحد المجال اللي حنا ما غاديش ياثر على الريزو، حتى كنفوتو ديك المرحله ديال الديماراج تتقلب لو كوبلاج من ايطوال لتريونغل وكيديماري الموتور. دابا الفكره اللي غنديرو اليوم حتى هي بنفس الطريقه، غنعطيو لا بويسونس مقسمه، ولكن بدل ما غنلعبو على لا طونسيون غنلعبو على التيار. التيار كتعرفوا لا لوا دوم. شنو هي العلاقه بين التيار والتوتر ولا ريزيستانس؟ دونك كنعرفوا ان او ايكال ار فوا اي. التوتر يساوي المقاومه في التيار، يعني التيار يساوي دائما التوتر مقسوم على المقاومه. يعني كل ما كبرنا المقاومه لا ريزيستانس، كل ما التيار تينقص. وهذه هي الفكره اللي غنعتمدوا عليها اليوم. هو انني بدل ما نديماري الموتور ديالي ديريكتومون ديماراج ديريكت، التيار بدل ما ندوزو ديريكتومون في السلوكه، غندوزوه في دي ريزيستانس. في المرحله كمرحله اولى ندوزو في دي ريزيستانس. هذوك لي ريزيستانس غادي يضعفوا من التيار اللي كيكون اصلا مجهد، بالتالي غادي نتحكم في المشكل حتى كنفوت لا فاز دو ديماراج وكنحيد هذوك لي ريزيستانس. دونك الطريقه باش كنحيدوهم ساهله، نوريها لكم وكنكملوا. دونك هذا هو الديماراج par élimination de résistance. Donc le démarrage par élimination de résistance statorique، les résistances كنركبوهم مع الستاتور. غالبا كنستعملو موتور اسينكرون اكاج اللي فيه 6 لي بورن بحال اللي عندنا اللي كنخدمو به في القسم. النوع الثاني démarrage par élimination de résistance روتوريك، كنبرونشي هاد لي ريزيستانس مع الروتور. وهاد باش ندير هاد العمليه كيخصني واحد الروتور اللي هو عنده ان سيركوي اللي هو ممكن نبرونشي معاه، اللي هو روتور بوبيني. هو داك الموتور اللي فيه 9 لي بورن اللي كنا شفنا غادي نشوفوه دابا غنستعملوه. دونك كنبرونشيو لي ريزيستانس مع السيركوي ديال الروتور. حنا غادي نشوفوهم دابا بجوج. وعاوتاني ملاحظه اخرى، على حسب الكايد شارج اللي عندي
كيطلبوا مني مثلا، يقدروا يحددوها يقدروا ما يحددوهاش. الا ما حددوهاش كتعني الواحد يخدم باسهل حاجه، ما يكثرش عليه. تنهضر على خصوصا الامتحان ديال البراتيك. دونك علاش تنهضر دابا؟ كنهضر على العدد المراحل. دونك تيقول لك مثلا réaliser un démarrage par élimination de résistance statorique ولا rotorique ماشي مشكل en 2 temps ولا en 3 temps. يعني تيقول لك شحال من مرحله دير. دائما وحده فيهم كتكون ديماراج ديريكت نيشان، كنكونوا حيدنا لي ريزيستانس الاخرين اترافير لي ريزيستانس. مثلا قلنا اون دو طون، يعني في جوج د المراحل. المرحله الاولى كندوز في واحد البلوك ديال ريزيستانس، بلوك واحد ديال لي ريزيستانس. المرحله الثانيه تلقاني حيدته وليت ديماراج ديريكت. قال لك اون 3 طون كندوز في المرحله، يعني ثلاث المراحل. المرحله الاولى كندوز التيار في جوج لي بلوك دو ريزيستانس. المرحله الثانيه كنحيد واحد منهم، تنقص لا فالور ديال لا ريزيستانس. المرحله الثالثه ديريكت. دونك هذا هو المقصود بهذا العمل، هذه التسميه ديال اون دو طون ولا اون 3 طون ايتترا. وإلا ما حددوش ليا، مثلا كنت غندوز شي امتحان وما حددوش ليا العدد د المراحل، غنخدم باقل عدد ممكن باش ما نكثرش عليا لي كونتاكتور والخدمه فاش نبغي ندير لا رياليزاسيون ديال الشيما. اذا غنبداو ب démarrage par élimination de résistance statorique، يعني اللي تيركبوا مع الستاتور. وغادي نديروه يعني الشيما اللي غندير دابا اون 3 طون، ان سول سونس دو روتاسيون. حتى هو نقدر ندير فيه دو سونس بحال لي زوطر تيب دو ديماراج. غنديرو اون 3 طون، يعني غادي نحتاج لدو بلوك دو ريزيستانس. نبدا دونك نصاوب السيركوي دو بويسونس هو الاول. اذا عندي الموتور ديالي رسموه، وكما قلت لكم دونك هنايا قلنا غادي نديرو 3 طون، يعني نحتاج دو بلوك دو ريزيستانس، ثلاث المراحل. اذا في الاول لو كورون غادي يدوز من دو بلوك دو ريزيستانس، يعني غادي يكون ضعيف. ندير واحد الكونتاكتور اللي الدور ديالو هو الاليمونطاسيون ديال كلشي، هو هذا هو اللي تيقطع ويطفي على كلشي. ونبدا دونك نبدا نخدم. دونك هنايا في الديبار غادي ندوز من دو بلوك دو ريزيستانس. انا غنرسمهم هنايا، نرسمهم في الجنب، وغنخلي واحد الطريق ديال الديماراج ديريكت هي اللي غنخلي هنايا ديريكتومون مع الموتور باش تبان لكم. هنايا غادي قلنا غنديرو دو بلوك دو ريزيستانس. هو البلوك الاول دونك دي ريزيستانس تريفازي. انا غادي نوريكم كيفاش دايرين وكيفاش كنركبوهم. دونك ها البلوك الاول ديال لي ريزيستانس، والبلوك الثاني كنسميه مثلا R1، نسميو هادي مثلا R2. ودابا كيفاش نحيد لا ريزيستانس؟ دونك فاش نسالي منها كيفاش نحيدها؟ مغاديش نديبرونشيها، ولكن غندير العكس، غندير لها كور سيركوي. جو في كور سيركويتي لا ريزيستانس. كيفاش كندير؟ دونك مثلا هاد البلوك الاول غندير اون باراليل معاه واحد الكونتاكتور بحال هاد الشكل، ها هو. اذا فاش غادي يكون اون باراليل معاه بحال هكا، حتى البلوك الثاني غندير لا ميم شوز باراليل معاهم دي واحد الكونتاكتور بحال الشكل هذا. في النهاية مننساش الرولي مانيوتو تيرميك، برونشيه مع الموتور. دونك هنايا نكمل البرونشمون ديالي. دونك هادي غادي تجي هنا، نكمل لي ريزيستانس نبرونشيهم، وهادي غتجي هنا وهادي غتجي هنا. والبلوك الاخر البلوك الثاني ديال R2 هادي غتجي هنايا.
نسمي هاد الكونتاكتور مثلا هادي KM1 KM2 KM3. دونك لو فونكسيونمون ديالنا كيفاش غادي يكون؟ الفونكسيونمون قلنا غادي يكون اون 3 طون، فيه 3 المراحل. في لو بروميير طون شنو غندير؟ غنشعل غير KM1 بوحدو. بالنسبه لKM2 و KM3 غادي نخليهم طافين. ملي غيدوز التيار هنايا دونك هنايا الا شعلنا غير KM1 راه غيدوز بحال هاد الشكل. دونك هو مثلا KM1 تخيلوا انه مسدود، غيدوز التيار من هنا غيجي غادي يدور مع لي ريزيستونس، لان هنا الطريق محلوله ما غيدوزش من هنا، غيمشي لي 3 فاز بحال هاد الشكل هذا. يدوز من 2 بلوك دو ريزيستونس، هذا يدوز للموتور، الموتور يدور. من بعد دونك في المرحله الثانيه شنو غادي ندير؟ غادي ندير كور سيركوي لا ريزيستونس. دونك لا ريزيستونس الا كانت عندي اون ريزيستونس بحال هاد الشكل وجيت دونك التيار تيدوز من هنايا يخرج من هنا مثلا، هادي اون ريزيستونس. الا جيت وركبت اون باراليل مع لا ريزيستونس سلك، هادشي يولي تلقى التيار قدامو، تلقى جوج طرقان، طريق فيها المقاومه وطريق فيهاش المقاومه، فيها مقاومه ضعيفه ديال السلك. دونك كيدوز التيار كامل في السلك وتينقز لا ريزيستونس، ما تيبقاش يدوز فيها. هنايا ما تيبقاش يدوز التيار، هنا عندي التيار زيرو. وهادي هذا هو البرانسيب اللي غادي نديرو فاش غنسدو مثلا الكونتاكتور KM2 مثلا. دونك هنايا في المرحله الاولى قلنا التيار داز على R1 اي R2. في لو دوزيام طون دائما KM1 هو شاعل، غادي نشعل مثلا KM2 KM3 نخليوه يعني طافي. اش غيدير التيار هنا؟ كيجي كيلقى قدامو هذا مسدود وهذا مسدود. دونك كيجي ها هو جاي تلقى هنا طريق فيها سلك والطريق فيها مقاومة R1 تيمشي في السلك كامل حتى تيوصل لهنايا وعاد كيدوز مع R2. فوالا تيدور الموتور. دونك انا زدنا دابا التيار زاد ارتفع. وفي النهاية شنو غادي ندير؟ غادي نسد الكونتاكتور اللي دونك هنا قلنا داز منين؟ داز غير من R2 بوحدها. في النهاية شنو غادي ندير؟ غادي نسد الكونتاكتور KM3 اللي بقى ليا، وهنايا راه تيولي عندي ديماراج ديريكت. يعني التيار ملي غادي يولي يدوز هنا غادي يولي يدوز هادو كاملين مسدودين هادو كاملين، ما يبقاش يدوز من لي ريزيستونس، يولي يدوز ديريكتومون. انا دابا ساليت لو ديماراج ديالي. اذا بالنسبه لهادوك لي بلوك دو ريزيستونس ها كيفاش دايرين. دونك بالنسبه ليهم راه كتلقاو هنايا اللي فيهم مكتوبه فيهم اس، بحال دابا هادي مكتوبه هنا اس 13 اس 12 اس 11، وهنا الجهه مكتوب فيها اس 1 اس 2 اس 3. دونك هادو ديك الاس كتعني ستاتوريك، لي ريزيستونس نقدر نركبهم مع ستاتور اللي غادي نخدم بهم فاش بغي ندير ديماراج يعني ديال باغ اليميناسيون ريزيستونس روتوريك. راه مكتوباش فيهم اس، مكتوب فيهم ار. ما تخلطوهمش لانه الا خدمتو كيدير مشكل الا خدمتو ديال الستاتوريك مع الروتوريك ولا العكس كيوقع مشكل. دونك انا كيفاش نركب هادو؟ دونك هنايا راه هذيك الكتابه اللي مكتوبه تما راه عندها واحد المعنى مهم. دونك الا دخلتي شي سلك من هنايا من اس 1 راه خصك تخرجو من اس 11، لان هنا فين كاينه مثلا لا ريزيستونس الاولانيه. نفس الشيء عاوتاني هنا لا ريزيستونس الثانيه راه راكبه بين
اس جوج و اس واحد جوج. ونفس الشيء عاوتاني هنا لا ريزيستونس الثالثة دخلتي لها من هنايا راه راكبة من هاد الجهة. دونك هنايا السيركوي دو بويسونس ردوا البال انه هنايا تجي الا كانت مثلا درتي في لا ريزيستونس الاولى دخلتي مثلا من اس واحد هنايا اس جوج اس ثلاثة، خاصك تخرج منها من اس حداش اس 12 اس 13. ولا ميم شوز بالنسبة لا ريزيستونس الثانية، دخلتي هنا من اس واحد اس جوج اس ثلاثة، هنا اس حداش اس 12 اس 13. دونك هاد الترتيب هذا مهم باش يعني باش نخدم هاد لي بلوك دو ريزيستونس. ندوزو دابا نصايبو السيركوي دو كوموند. اذا السيركوي دو كوموند غادي نحاول نترجم هاد الفونكسيونمون هذا اللي عندي ديال لي كونتاكتور ونحاول نترجمو هنا لان سيركوي دو كوموند. دونك شنو غندير؟ كنبداو دائما عادي بحال ديما بالرولي الرولي مانيتو تيرميك هو 95 96. نسميه بنفس السمية، دونك سمينا اف حتى هنا نسميه اف. ندير واحد البوطون داغي بوطون بوسوار وندير واحد البوطون ديال المارش. يلا دابا شكون هو الكونتاكتور اللي بغينا يشعل؟ هو كا ام ان، هو الاول. دونك غندوز من المارش غندوزها واحد ديال كا ام ان فوالا بحال هاد الشكل. دابا بغيت نعرف شكون هو اللي غادي ندير به المانتيان. دونك كنمشي نشوف في الفونكسيونمون شكون هو الكونتاكتور اللي كيبقى شاعل طيلة الاشتغال ديال هاد الكايد شارج هذا. دونك كنلقاو ان كا ام ان كيبقى شاعل ديما. دونك هو اللي غادي نديرو في المانتيان، يعني في اون باراليل مع المارش. الا افترضت مثلا عندي شي فونكسيونمون ما فيهش شي كونتاكتور اللي كيبقى شاعل ديما، اش كندير؟ كنزيد من عندي واحد الكونتاكتور ما كاينش في البويسونس، هو اللي غادي ندير هنايا هو الاول، هو اللي غنستعملو في المانتيان، لان هذاك المانتيان هو اللي كيبقى مدوز ليا الكورون لكلشي. دونك ضروري خاص شي كونتاكتور يبقى شاعل ديما باش يبقى هذاك لو مانتيان. دونك هنايا كا ام ان تيبقى شاعل ديما غنستعملو هو. دونك غادي نستعمل اون باراليل مع المارش شي كونتاكت اوفير ديال كا ام ان 13 14 مثلا. دونك هنايا دابا بغيت مدوز واحد المده ويشعل ليا كا ام 2، دونك غادي نستعمل واحد طومبوريزاتور اون ديلي غنركبوه فوق من كا ام ان نريكلو على شي مده ونستعمل الاوفير ديالو باش نشعل كا ام 2. ها هو. دونك تاني من بعد ما يشعل كا ام 2 بغيت تبدا تحسب واحد المده واحده اخرى. دونك نركب على كا ام 2 واحد الكونتاكت واحد الطومبوريزاتور اون ديلي ونستعمل الكونتاكت ديالو باش نشعل كا ام 3. دونك فوالا هادشي اللي كاين ساهل كا ام 3. دونك هذا راه بسيط بزاف فيه حتى شي حاجه. دونك هانتوما لي الخدمه غتكون عندكم في البويسونس اكثر من في الكوموند، لان الكوموند بسيط ساهل بزاف. دونك في الكوموند في البويسونس اللي شويه كاين السلوكات ما خص تردوا البال الترتيب ايتترا. دونك فوالا ها هو دابا عندكم يعني الشيما ديال démarrage par élimination de résistance statorique en 3 temps, un seul sens de rotation. Donc حاولوا تجيبوا معكم حتى الشيما ديال دو سونس دو روتاسيون. دونك هذا نعطيتو لكم دابا ان سول سونس دو روتاسيون ياك، غادي تجيبوه مرسوم كالعاده كما كنديروا ديما، وحاولوا تصايبوا راسكم
لو ميم شيما هذا نيت زيدو فيه لا بوسيبيليتي انه يكون عنده جوج اتجاهات ديال الدوران. دونك شوفو شنو غادي تزيدو في البويسونس وشنو غتزيدو في الكوموند. غندوزو دابا لديماراج باغ إليميناسيون د ريزيستونس روتوريك. دونك قلنا باش نديرو هاد الديماراج غنحتاجو ان موتور ا باغ اولا ا روتور بوبيني واللي فيه 9 لي بورن، والرمز ديالو هو هذا. الدواره البرانيه هي ستاتور. دونك كنبدا بها هي الاولى نبرونشيها. دونك هادي كنبرونشيها بحال شكل الديماراج ديريكت. راه واحد 3 لي بورن ما مرسومينش، استعملناهم باش نديرو الكوبلاج. دونك كنبرونشيهم سواء ايطوال ولا تريون على حساب الموتور وعلى حساب الريزو اللي عندي. انا غندير واحد الكونتاكتور، الدور ديالو هو لاليمونطاسيون، نركبو مع الرولي تيرميك وصافي. دونك هنايا بحال الشكل ديال الديماراج ديريكت من هاد الجهه ديال الستاتور. كاين شي فرق ما بينو وبين الديماراج ديريكت. نسميو هاد الكونتاكتور مثلا KM1 مع الرولي تيرميك. ودابا السيركوي ديال الستاتور ديال الروتور عفوا نبرونشي معاه لي بلوك ديالي ديال لي ريزيستونس. دونك لاحظوا اني تنخرجهم من الدواره اللي لداخل اللي هي الروتور. غنديرو حتى دابا اون 3 طون، يعني غادي نحتاج دو بلوك دو ريزيستونس. ها البلوك الاول وها البلوك الثاني. فوالا دونك غادي نسميها مثلا R1 غادي نسميها R2. دونك كيفاش غنبدا نحيد في هادو؟ بنفس الطريقه غندير لهم ان كور سيركوي. هنايا داك لي 3 بون التحتانيين ديال الروتور. دونك هاد الموتور هذا هو الشكل ديالو باش تشوفوه. دونك هادو هما ديال الستاتور. هذا هو الستاتور، والروتور هما هادو لي بون ديال الروتور. دونك هما في الغالب هادو د الروتور فاش نبغي نخدم بهم ما كاينينش لي ريزيستونس، راه كنسد السيركوي د الروتور بحال هاد الشكل، بحال الشكل ديال كوبلاج ايطوال. هو ماشي كوبلاج ايطوال ولكن كنسد هذيك الداره ديال الروتور. فوالا دونك دابا هنايا فاش نبغي نحيد لي ريزيستونس غادي نبقى نحيدهم بهاد الطريقه هادي، يعني بحال كنسد الداره ديالي وكنقص دوك لي ريزيستونس. اذا باش نحيد R2 غادي نجي هنا قبل منها وغندير واحد الكونتاكتور. دونك هاد الكونتاكتور غنسدوه من هاد الجهه بحال الشكل ديال الكوبلاج ايطوال وغنبرونشيه هنا، نسميوه مثلا KM2. وفاش نبغي نحيد R1 غندير نفس العمليه، نجيب واحد الكونتاكتور اهو نسميوه مثلا KM3 وغنبرونشيه هنايا قبل من لا ريزيستونس R1. دونك هنا قلنا الفونكسيونمون ديالي غادي يكون تاني اون 3 طون، يعني 3 المراحل. المرحله الاولى غنشعل غير KM1 KM2 و KM3 غنخليهم مسدودين. وهنايا وغادي يخدم الموتور ديالي. وفي السيركوي ديال الروتور لو كورون اللي كاين في الروتور غادي يبقى يدور في لي ريزيستونس بجوج R1 و R2. غدوز واحد شويه ديال الوقت. اش غندير؟ غادي نشعل KM2 M3 نخليه طافي. هنا شنو غادي يوقع؟ بحال لغيت R2 حيدتها ويبقى يدوز التيار في السيركوي ديال الروتور غير في R1 بوحدها، لان لغينا R1. دونك يجي التيار غادي يلقى طريق فيها لغينا عفوا R2. التيار غيجي غادي يلقى طريق فيها R2 وطريق فيها سلك مباشرة. دونك غادي ينقص هذيك R2 ميبقاش يدوز فيها، يدوز غير في R1 وفي الكونتاكتور KM2 ويرجع تاني للسيركوي ديال الروتور.
وفي المرحلة الأخرى لو troisième طون غادي نشعل الكونتاكتور اللي بقى اللي هو KM3. وهنايا السيركوي غادي يبقى ديال الروتور ما فيه حتى شي ريزيستانس، بحال الشكل ديال ديماراج ديريكت. هنايا بحال الشكل ديال ديماراج ديريكت. دونك بالنسبه لو سيركوي دو كوموند غادي تلاحظوا انه هو لو ميم سيركوي دو كوموند ديال قبيله نفسه. غنبداو دائما بالمسدود ديال الرولي مانيتو تيرميك اللي هو 95 96. من بعد منه غادي ندير لاغي ديالي، ومن بعد غندير البوطون مارش. اول واحد بغينا يشعل هنا هو KM1. ها هو استعملوه هو نيت في المانتيا لانه كيبقى خدام طيلة الاشتغال ديال هاد الكايت شارج هذا. وغنركب عليه واحد طومبوريزاتور اون ديلاي، وغنستعمل الاوفر ديالو باش نشعل KM2. تا هو بدورو غادي نركب عليه واحد طومبوريزاتور اون ديلاي، وغنستعمل الاوفر ديالو باش نخدم KM3. وهنا درت السيركوي ديال الكوموند. الا تلاحظوا نفس السيركوي دو كوموند قبيله، دونك الاختلاف اللي كاين غير في السيركوي دو بويسونس. دونك في السيركوي دو بويسونس ردوا البال التركاب ديال لي غيز. هنا شويه المساله بسط من قبيله، لان بالنسبه للترتيب، لان انا حتى الا غلطتي في الترتيب اصلا هما ملاقين، يعني الخيوط راه ملاقين من واحد الجهه بحال شكل الاطوار ملاقين. واخا تغلط تيصدق ليك تيخدم ليك يعني الشيما ديالك. ولا ريزيستانس روتوريك هما راه بحال الشكل ديال ستاتوريك نفس الشيء. حتى هما الا دخلتي واحد الخيط مثلا من جهه R1، هنا راه كاينه الريزيستانس كاينه هنا، خاصك تخرجها اتونسيون من هنا من R11. وكانت تندي على الكتابه R11 كتمشي مع R1 هنا كاينه لا ريزيستانس الثانيه، خاصني نخرج من R2 و R13 هنا فين كاينه لا ريزيستانس الثالثه، خرج من R3. دونك هنايا ردوا البال، دخلتي هنا في R1 R2 R3 خصك تخرج في الجهه الاخرى R1 1 R1 2 و R1 3. دونك الا دخلتي خيط مثلا من R1 وخرجتي من جهه اخرى بحال مبرونشيتيش هذيك لا ريزيستانس. دونك هذه مهمه. ومن جهه اخرى لا ميم شوز، مثلا دخلتي هنايا في R1 R2 R3 هنايا خصك تخرج من R1 R1 2 R1 3. هما راه ملاقين كما قلت لكم من واحد الجهه ديما تيكونوا ملاقين. على بالنا هو راه السلك هذا ملاقيهم. دونك حتى الا غلطتي في الترتيب من واحد الناحيه ماشي من هادشي اللي قلت، يعني دخلتي من هاد الجهه راه خصك تخرج من الجهه الاخرى الا بغيتي تبرونشي هذيك لا ريزيستانس اللي لداخل. ولكن الا غلطتي في الترتيب فشي بلاصه كيلكو بار ما تيوقعش مشكل. باغ كونطخ قبيله في الستاتوريك خصكم تردوا البال اكثر للترتيب من هادو. اذا هادشي اللي كاين هذا هو الشيما ديال البويسونس ديال الكوموند. دونك نتوما جيبوا معاكم بالنسبه للحصه الجايه هاد لي دو شيما اللي شفنا، سواء ديال الستاتوريك ولا ديال الروتوريك، وحاولوا تصايبوا ان شيما اللي فيه دو سونس دو روتاسيون ديال هادشي اللي شفنا. وفي القسم فاش غنبغيو نديرو تي بي، دونك انايا
نشوفو على حساب الوقت، نقدروا نديرو غير اون دو طون، ما نديروش كاع 3 طون على حساب الوقت. دونك مثلا الا درتو واحد اون 3 طون مثلا في ان سول سونس، فاش نجيو نديرو مثلا دو سونس الا بقى ليكم الوقت باش تسربيو ديروه مثلا غير اون دو طون، يعني ما نديرو غير بلوك واحد لي ريزيستانس وغادي ندير دو سونس د روتاسيون. دونك هادشي هذا كيتعلق بالوقت. ودائما الوقت الا في لي تي بي الا بغيتو تخدمو يعني تستغلوا الوقت، حاولوا تخدموا بالنظام. يعني هانتوما دابا لي سيركوي ولا شيما عندكم بريباريهم في الدار مزيان، تجي فاهمهم مزيان باش تجي القسم عندك الشيء مكتوب في ورقة كتبع معاه بالزربة، كتزربي كتبرونشي وما كديرش الاخطاء. سينو ولا بقيتو كتجيو هكا بريباري تي بي ما جايبش الشيما، راه ما تبقى تضيع الوقت وما عمرك ما تكمل شي حاجه. دونك دابا راه شفنا يعني كاع لي شيما الاساسيين ديال الديماراج هادشي اللي كاين فيهم. بقاو شي حويجات هكا غادي نحاولو نشوفوهم بحال لي موتور ا دوبل فيتيس و لي موتور اللي هما مونوفازي، نحاول نعطيكم عليهم شي ملخص. وغادي نشوفو في الحصه الجايه ني ديال الحصه الجايه اللي عن بعد ان شاء الله كيفاش نخرج ان كايي د شارج. دونك يكون عندي ان كايي د شارج يقدر يكون فيه ماشي غير موتور واحد، بزاف د الماطر، ومعطي ليا لو فونكسيونمون ديالهم. انطلاقا من داك الفونكسيونمون نجبد لو سيركوي دو بويسونس و لو سيركوي د كوموند، نشوفو الطريقه د الخدمه كيفاش دايره. لان هكا كيتحطوا الامتحانات في يعني ديال البراتيك، وبعض المرات حتى في الكتابي كيتحطوا اسئله بحال هكا. تكرسم ليا الشيما انطلاقا من واحد لو كاي دو شارج.